السلام عليكم، كي درتو؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم على خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد المملحات اللي ساهلين دغيا تصيبوهم، كيف ما كنقول لكم دائما خفا زربا. ان شاء الله نتمنى يعجبوكم وما تنسونيش من ال like والتعاليق الزوينة ديالكم. الناس اللي عاد دخلوا يتابوناو باش يوصلهم كل ما هو جديد. اذا هنا كيف ما شفتوا معايا عندي الخبز ديال الطاكوس كيف ما شفتوا، وكندهنوه بالمايونيز، وكناخذ الخس كنفرشو، ومن بعد كنحط فيه الفرماج اولا charcuterie اللي بغيتو، الفرماج ديال الكاشير اللي عجبكم ديروه، فرماج ساندويتش، فرماج احمر. هنا درت ديال داك ال fumé كيجي زوين، وهذا ديال ال surimi على هذا الشكل هذا، وكنلويهم وكنحطهم بحال هكا وكنوضعهم في البانيني على هذا الشكل هذا كيف ما غادي تشوفوا معايا. صافي غادي نبريسيهم ومن بعد غادي ناخذهم ونقطعهم كيف ما غتشوفوا معايا هنا في بلاطو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين. كنتمنى يعجبوكم وبالصحه والراحة. الى فيديو قادم ان شاء الله.